السلام عليكم سيداتي وسادتي، في حلقه جديده من لاشين ديالي انا السعديك. اليوم نقدم لكم ديالي الاحصائيات ديال الفريق. احصائيات يعني الفريق ديالي مع الاسف ما داش البطوله ديال ديفيزيون اكاديمي، وبذلك يعني ما طلعش لانه الفلوس ما قداونيش باش انني نصوب تيران، لانه من الشروط باش انني نطلع تخوازم ديفيزيون هو انه ينصوب تيران. ما قدنيش الفلوس حيت شريت حكيم زياش وشريت العديد من اللاعبين. اليوم غنقدم لكم الاحصائيات. ليستا كما كتشوفوا: فيكتوار 47، نول 1، ديفيت 38. هذه سيداتي وسادتي من تيليشارجيت اللعبه الى حتى هذا الفيديو، والاحصائيات كتبين على انه نول 1، فيكتوار 47 وديفيت 38. يعني ديفيت والفيكتوار قراب، يعني هذا شيء يعني متوسط. بيت ماركي 202 وبيت انكيسي 143، اللي كيبين على انه هجوم رائع ودفاع غير صلب. اوكي بيت انكيسي 33، يعني فريق يعني رقم ضعيف. كارطون جون 8 وكارطون روج 14. هنايا كاين اختلاف بزاف، وهو انه كاين اختلاف يعني حنا خص كنعرفوا يعني بانه لي جون اكثر من لي روج، ولكن هنايا روج اكثر من عالقين هنا، وكان هنايا الغوش يعني اكثر من الجون. كما كتشوفوا بلو غروس فيكتوار 10-0 غرونيغن، 10-0، و بلو غروس ديفيت 6-3 ضد بارلي. بورسونتاج دو فيكتوار 54. هذا ضعيف جدا، لانه من تيليشارجيت هذه 2 سيمانات وانا تيليشارجيت هاد اللعبه باش نصور لكم كاع هاد الفيديو. 54% بورسونتاج ديال فيكتوار، هذا شيء ما كيشرفش وشيء ما كيدلش على ان الفرقه كانت مزيان، خصوصا الدفاع اللي كيتحكم في الاهداف. شو تورنوا ديفيزيون اليت ما كاينش، ديفيزيون اكاديمي وحده، ديفيزيون اكاديمي وحده، وكان هاد وحده ما طلعناش لان التيران ما كاينش. هذا هو مع الاسف اللي ما كيخليناش اننا نطلعوا. كنشريو لاعبين جداد كحكيم زياش اللي شرينا مؤخرا، كنشريو سيميوني تزادزا، منفذ ديباي اللي كياخذنا بزاف ديال الفلوس. جلوبال تشالنج كاب 3، هذا شيء رائع ان فرقه ديفيزيون اكاديمي كدي 3. شيء مزيان انه فريق يدي خان الدفاع ديالو عيان، ولكن كيدي القاب. يعني سي اون في ان بو كوب اليت ما كاينش، وماتش ديفيزيون اول ستار وحده ادها. دونك وحده هادشي شو غديرو. غنمشيو جوور و تيتولاريزاسيون. طوبيس بديله 78، بوت سيمينو تزازا 59، باس ديسيسيف 38، سيمينو تزازا. بوت دون لا سيزون حكيم زياش 24، باس ديسيسيف دون لا سيزون سيمينو تزازا 11. بوت ماتش سلا، نعم واحد الفرقه تيراكولا زياش. باس ديسيسيف ان ماتش سام غالير، بروميير بوت سيمينو تزازا، بروميير باس ديسيسيف دودولاي. but le plus rapide Simone Zaza, triplé le plus rapidité Memphis Depay, meilleur taux de match 20 matchs vus, le 40 du roi Memphis Depay, meilleur taux de décisif 20 matchs et plus. Simone Zaza 0.50.
par équipe. Max points en division académie 34. Capacité de stade 462. Amélioration de stade 0. Plus grosse contrat Memphis Depay. Et plus grosse vente Memphis Depay. Memphis Depay. Meilleur taux de satisfaction des fans 100%. Meilleure valeur équipe. 33,59%. Saison de développement des joueurs 3. هادشي يعني الفرقة ما كتدلش على انه عندي فرقة زوينة، خصوصا الدفاع اللي هو اللي متحكم فكما كتشوفوا هنايا انا دار لكم على الفرقة مش مشكل. المهم الفرقة انا كنعتبرها يعني ماشي شي فرقة زوينة. انا نتحدث لكم على زياش سيمينو زاتزا هو لاعب انا اللي كنعتبره من افضل اللاعبين في ديفيزيون اكاديمي. بلوكاج زوين، واحسن حاجه عنده هو الراس ديالو، فلا باسيتي كورنر ولا لي كوفرون اللي كيعتمدوا على الراس كتلقى سيمينو زاتزا عنده الراس ديال كيتفوق، كيسجل اهداف ذلك عن طريق الراس ديالو. حكيم زياش حكيم صانع العاب ديال الفريق، صانع العاب كيصنع بزاف ديال الالعاب، يعني قدم فرص عديده يعني سجل في واحد الماتش 7 ديال الاهداف، يعني الترا هاتريك انتاتشت. اجي نهضرنا على الوسط كله. نهضروا على الوسط كله. الوسط كله هو كيخلق واحد الفعاليه بزاف، في لي ماتش، كينشطوا لي ماتش، يخليو لي ماتش ناشطين، خصوصا جوديلي وكانت ولانيين. هادو لاعبين زوينين كنعتبرهم زوينين، وسط رائع، يقدموا وسط رائع، خصوصا هاد الجوج اللي كان كيعاونوا منفيس ديباي، دابا كيقدموا لي باس لزياش. لانيين زاتزا كيقدم العدد فرص لزاتزا، وغوديلاي يعني ماشي اساسي ولكن كيعرف انه كيفاش كيجير لي ماتش مكلف. انا دالكم خصوصا على بديله وهو لاعب ما كنتش كنحمل انه يكون في التشكيله ديال الفريق ديالي، كنت دائما كنبيعو. طوبياس بديله كما كتشوفوا يعني كارثي، سجل كارثي، حتى حاجه ما مزيانه عنده، ولكن كنعتبره زوين. في الماتش الاول خلق واحد الفرصه، الماتش الاول ابهرني بزاف، وبين على انه خصو ياخذ المركز اساسي، وعطيته مركز اساسي. يعني ما نقولوش يعني ماشي سيء ولكن متوسط جدا، كنعطيه فرصه. دفاع يعني ماشي دفاع من الجوده العاليه، الجوده قليله ضعيفه، المهم دفاع خصو مازال خدمه. ماتيو زوين، ماتيو و زاندر كلاك ما عندوش مركز اساسي، لكن هذا اللي عنده مركز اساسي ريمي ماتيو اللي زوين، خصو شويه انه مازال يزيد، كيخرج في الوقت المناسب. المهم سيداتي وسادتي، ما تنسوش تابونا في لاشين ديالي وديروا لايك على الفيديو. بيس.